لو انت يا صديقي ما عندكش غيط فانت فايتك 4 حاجات مش هتلاقيهم غير في الغيط. رقم واحد الهواء النقي، ويمكن السبب الرئيسي اللي بيخلي فيه هواء نقي في الغيط بالذات بسبب قلة الملوثات الصناعية. رقم اتنين الراحة النفسية، الهدوء اللي بيكون موجود في الغيط بيساعد على تقليل التوتر وبيعزز الشعور بالراحة والسعادة. رقم ثلاثة الألوان الخضراء اللي هي النباتات والأشجار، والألوان الخضراء ليها فوائد كتير جدا، زي مثلا تحسين التركيز والإبداع وتحسين المزاج وتخفيف الإجهاد البصري وراحة العين. رقم أربعة والأخيرة هي كوباية الشاي. من زمان بسأل نفسي ليه كوباية الشاي في الغيط بالذات بتكون مختلفة عن أي مكان تاني. لو تعرف طبعا الإجابة قول لنا عليها في الكومنتات. وأيضا صح افتكرت من لا يشكر الناس لا يشكر الله، فكنت حابب أشكر صديقي رمضان اللي بيعمل لنا على طول شاي في الغيط بتاعته. فشكرا يا صديقي من كل أعماق قلبي. وبس كده نشوفكم على بركة الله، سلام.